يا ولد تفضل تفضلي. هذه اليسار لا تخشين، ادخل باليمين. اصدقائي عزوتي حبايبي، الله يعطيكم العافية، الله يعطيكم العافية. لو بس ما عرجتوني شويات وكفت اطلق ترى ما جيت. لا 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 ابد، المكان مكانكم، خذوا راحتكم وانبسطوا واستانسوا فلوها. ما شاء الله لابسه خيمه. امانه امانه امانه، اعتبروها زي اختكم. سندريلا مشروع حكم ذي ما شاء الله. شفت شيء بعد؟ شوف هسه وشلون الله لا يبارك بالضيت، 5 نجوم. بصراحة يا تريكي ما كنت أتوقع إن المكان حلو ومريح نفسياً. ما شفت الدك. صدق؟ إيه. يلا نروح. هيا بينا. يلا. تفضلي تفضلي. الله، شوفي شوفي الدكة شلون؟ شوفي ما أحلى هذا المنظر، كأنك في وادي حنيفة. تفضل تفضل. تفضلي يا عمري يا عشقي يا كل شيء، تفضلي تفضلي يا حبيبتي. سلام، احلى شاهي لاحلى قلب. رب قلبك يا تركي. وادي حنيفه ذا ولا حديقه الفوطه؟ صديق ليش لابس كذا؟ عامر كلام ايه، ما يبقى رجال جوا. وش اللي عيب؟ انت وجهك فاهم غلط، لابس برقعه على اساس انك والله متغطي عن زوجتي. يلا برا برا برا، يلا بسرعة يلا برا. شباب شريت أغراض للثلاجة. بيني وبينكم قلت عيب تركي وزوجها يفتحون ثلاجة الاستراحة ويلقونها فاضية. كفو والله، بيض الله وجهك يا ياسر. خاوي الخوي اللي على الناس يغنيك يغنيك قوة وفا، ما هي قوة وناسة وناسة. اللي على عسر الليالي ودر المواقف المواقف صح يصافيك صافيك، لا شافك ضايق ما صدي عنك براسة. كفو يا ابويا اتحداك. علي الطلاق لا شيء الاغراض. الله الله، شوف المنظر ما احلاه، شاهي خضرة ووجه حسن. ما شاء الله تبارك الرحمن، ذا الهوى اللي سفسف والزينة. هو يلي ما تستحي على وجهك يا قليل الحياة، هذا وش دخل علينا؟ هاي انت ما تستحي، انت بنص مخ انت وجهك ما تشبهون متي معي. مالك انت؟ انت قلت اعتبروه زي اختكم. زي اختي يا دنيا، زي اختي يا. يلا نكتس هيا. كفو يا البطران يا البطل. ايه يا البطل. ايش رايك فيني؟ والله قوي قسم لا حطمته. هذا قليل ادب، طردني ليتني ما حلت وطلقته انه يسكن في استراحتنا. تستاهل لانك قليل حياه، وراك تدخل زوجته داخل ها؟